السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول، كل يوم يكون في فيديوهات. فيديو اليوم كمان نزلنا duo squad، انا وابن كوباني، وكان game حلو كتير، ونزلنا بالمطار وكان عدد كلاتنا حلوة، ما في ماشي حالها يعني، وصارت معنا شغلات كوميدية كمان بال game حلوة، وان شاء الله يعجبكم هذا الشيء. واذا ان شاء الله بتمنى لكم مشاهده ممتعة على ال game، واذا عجبك هذا الفيديو لا تنسى تحط like، تشترك بالقناة اذا كنت اول مرة عم تتابعني، وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وكل فيديوهاتنا القديمة. انا ما راح احرق لكم ال game مشان تضل المتعة بال game وانتم عم تشوفوها. فالي طلب ثاني منكم، رجاء لاي حدا عم بيتابع راح يتابع هذا الفيديو، راح احط لكم رابط قناة بنتين كراد هنن بيعملوا فيديوهات، فبتمنى انكم تروحوا لعندهم على القناة وتشتركوا عندهم القناة وتفعلوا زر الجرس وتقولوا انكم من جيش قهرمان. هذا الشيء راح يبسطهم كمان، هن بنتين صغار بالعمر مثل اخواتي، فبتمنى كلياتكم تروحوا لعندهم، وبترجاكم كمان، راح اترجاكم على هذا الشيء، تروحوا لعندهم. اي واحد راح يشوف الفيديو يدخل على صندوق الوصف، يروح على الرابط، فيديوهات اللي حط رابط القناة اللي راح احط لكم اياه بصندوق الوصف، روحوا لعندهم واكتبوا لكم انكم من جيش قهرمان، وهذا الشيء راح يحط بسمة هيك، بسمة حلوة بقلوبهم، ونزرع الابتسامة بهالوضع اللي نحن فيه والزمن اللي فيه، يعني وضع الحرب وكل شيء. خلينا هيك نكون واقفين جنب بعض ايد واحدة، فساعدوا هدول البنتين ووصلوهم لهدفهم، وبكون بكون لكم من الشاكرين عن جد اذا بتروحوا لعندهم. واشوف اي واحد رايح لعنده كاتب تعليق باسمي راح انبسط كثير، وراح ارد انا شخصيا على تعليقه وحط تعليقاتكم على الشاشة اذا بدكم. فبتمنى ما تخجلوني بهذا الشيء، وتروحوا لعندهم القناة وتشتركوا بالقناة وتقولوا انكم من جيش قهرمان. ولهون ما راح اطول عليكم، مشاهده ممتعة. واذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تحط like، تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وكل فيديوهاتنا القديمة. اكيد راح الفيديو اقل شيء راح يوصل 500 مشاهده، فبدي ال 500 شخص يروح لعندهم ويشتركوا عندهم بالقناة، واعطوهم افكار من عندكم. اذا عندكم افكار هن يسووها اعطوها افكار، اذا عندكم نصايح لهم انصحونا بالتعليقات كمان، وبيسعدكم ربي يسعدكم ويوفقكم حبايبي. وسوينا فيديو تحدي بكره ان شاء الله راح ننزلكم اياه مع فيديو راح نزله بكره للعبة، راح احط لك كمان رابط بصندوق الوصف تروحوا تشوفوا وتعطونا رايكم، واذا عندكم اسئلة تعطونا اياها نسال بعض انا والمتابعين كمان، هذا الشيء بقوينا ويخلينا نستمر لامام. وشكرا لكم والسلام عليكم. Enemies ahead. تعال انزل انزل، تعال انزل لجوا. غنم في عالم. هذا هذا ورا الباب، ورا الباب، تحت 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 تحت. اطلع لفوق، اطلع لفوق، اطلع. يا ويلي. علي بدي طالع سلاح. بعد واحد هذا بوت، شوف البوت ايش تعطي. الاول انا اسمع، هذا حط لهم 24. 10. لا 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 ثلاث نجوم، لعبت وياه ثلاث نجوم. ما تسب ما تسب، علوبي يلا، علوبي حبيبي يلا. انزل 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 انزل، ابن كوباني نط من هذا الطرف. تعال ابن كوباني. شافوا. ليش ما عرفتها؟ اعطيني شي scope، لو ما خليت ولا scope. لا قرمان ادوي بس هذا بس صوت. عندك عندك عندك. ورجع من ورجع من ورا من روك دمي. ورا ما تتحرك ما تتحرك ما تتحرك، بس لحظة. نعم حسبوا لك يا لك اخر شيء. توبة ربي، تعال شيل ال drop تبعك تعال. او جي شو وين والله. وين نازل drop ك؟ وي نقار مارا هاي روك اومي عاطيني لي مروه. انا جايب تعال ناخذ سيارتنا تعال. يا عيني. بنزين تيتنا معاه. ما عبيت. يلا نمشي جبت بنزين من هون. حرامي كيلات كمان. كم kill عندك هلا؟ 9. ليك بعالم هون. ايه ايه. ليكون جوا. ليكون في كل مكان. موتور، سيارة، الوضع منجدع ها. ليك سيارة ورانا عالجبل. اجتنا رمانة. تعال نط. ليكو ليكو ليكو. هاوي هون دمرته ها. شافوه. عم يضربني من ورا، فكرت انت اللي عم تضرب يا زلمه، لانه ما اجتني طلقات، كلها اجت بالطاوه. عم بقول ليش هذا عم يقبص علي، ما انا منزل هذاك knock. Scope 8 طلقات، قوم تعال شيل القوم تعال. يلا. وين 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 شعب البوبجي وين؟ والشعب العربي وين؟ لا ما تلاقيهم هون في اطراف والضواحي المدينة. هون. ليكو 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 هذاك. وينه؟ وينه؟ لك وينه؟ الله يرحمه. kill kill فورا. ابو الباقي عند الشجرة كان. ابي. هلا باقي ال team يمكن. والله كل شيء يجوز. وهون السيارة ليكن ليكن ليكن. وين؟ بالبيت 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 بالبيت. يمكن شفت واحد بالشباك. ليكن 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 ليكن. وين، فوق ولا تحت؟ لا يا الله. ايه. اعطيتي. kill لا. kill kill واحد، kill واحد knock. واحد kill واحد knock. كيف صارت هي يا زلمة؟ واحد kill والثاني عايش. واحد kill واحد knock. عادي عادي، هذا من هم اللعبة. خلينا ابا كل هالدخان بس كرمال تنفت. النقارة ما واقفة. هو وين صار؟ ورا الشجرة. Enemies ahead. وين؟ دم كمان. الكل مفلس من الدم، حتى هذا اللي قتلتهم واحد منهم ما معه دم. شكله دروب. وين نزل؟ ابو. ابو، مين هذا اللي رمى الرمانة؟ عندك كلها دم وما تقول لي هون. يلا علوبي علوبي. هو اللي ضرب الرمانة وصار علوبي يلا. علوبي علوبي وراك تكمبري مو؟ اخ منكم، اخ جماعة الكمبرة. ليش الكمبرين؟ ليش؟ ليش؟ علوبي. خافين من اللعبة تموتي؟ لا تلعبين خلاص. بنت ولا شاب؟ انت عم تحكي بصفة البنت وانا عم بحكي معك كأنها بنت. ايه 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 كاتشكا كاتشكا. يلا كاتشكا. علوبي بريك. طيب طيب هذا الحنطي هذا وين بدي اشوفه؟ علوبي بريك. علوبي بريك. لساتك عم تحكي؟ ايه. شو عم تحكي؟ علوبي بريك. شلون يطق؟ علوبي بريك. شلون يطق؟ خلاص شايفك من نابلو. يلا. من وين هي؟ من وين هي؟ عليك السيارة، إلى هذيك السيارة كانت هنيك. عمو السحلية أين أنت؟ زماني يا زماني بجيبك على هذا هذيك والله. خلص ناخذ بالكمبرة السيارة. بالكمبرة بيجيبك. ايوه. انا وين رايح برات ال zone؟ والله مين عم يسوق؟ انت عم تسوق مو انا. هلا هلا. الله الله على هالوضعية يا بخش همي. اي والله. لاكو. الله على هالوضعية. ايه جبت براس ما لا راح هيك ولا هيك. عاللوبي ولك. راحت المسكينة، شو كان اسمها يا زلمة؟ والله ايش نظام. خليني اشوف لك شو اسمها، نبعث لها طلب صداقة ونجيب لك اياها. لك شو بدي فيها؟ تعال يلا. هاي رقصة لعيون المتابعين. آي آي.